الصلاة والسلام عليك. Hi حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم بيسان، اهلا فيكم بفيديو جديد. حبايبي انا خطرت لي فكرة الفيديو هلا هالثانية، قلت لا خلص لازم نفتح الكاميرا ونصورها. فكرة فيديو اليوم هي حاعمل تحديات انا وماما. شلون يعني؟ يعني اول مرة حاتحدى انا امي، okay؟ حنعمل تحديات كتير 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 غريبة هيك بشوارع اسطنبول ونشوف شو بيطلع معنا. التحدي هو انه حيكون على ورقة كلمة ايه وعلى ورقة ثانية كلمة لا، وانا حاعطيها اي تحدي، وهي اذا بتسحب كلمة لا معناها انا حساوي التحدي، اذا بتسحب كلمة ايه هي حتساوي التحدي. فاليوم حيشاركني بكل هالتحديات يا حرام ماما. يا جماعة شفتها اليوم طالعة باربي كثير، أنا الباربي الأولى يعني. اليوم بيسان اختارت لي موديل الشعر. Yes، قلت لها اليوم بدك تطلعي موسى لأنه حنصور فيديو. Okay؟ الفيديو شرحت لها عنه إنه تحديات، وهلا معي هدول ورقتين مكتوب عليها واحدة no وواحدة yes. Okay حبايبي، قبل ما تكملوا الفيديو بدي احكي لكم عن منتج كتير حلو نزل جديد من Benefit، انا جربته صراحة رهيب، اسمه Fluff Up Brow Wax. هلا حافتح لكم اياه وتشوفوا. هذا منتج جديد للحواجب، وبتعرفوا انتم يعني Benefit هنا مشهورين اكثر ناس بالحواجب والعناية بالحواجب، so نزلوا منتج جديد هو عبارة عن مسكرة ومثبت للحواجب بدوم طول اليوم 24 ساعة، وكمان ضد المي والتعرق، وفيه زيت أركان لحتى ينعم ويغذي الشعر، يعني شعر الحواجب، وضد التقشير، ما بيقشر أبدا، هذا الحلو فيه، وما بييبس، يعني ما بيخلي حواجبكم تيبس. هلا حورجيكم قبل وبعد كيف حأعمل حواجبي. فيكم تستعملوا كمان منتجات تانية من Benefit حتى تكمل إطلالتكم. ناعم جدا جدا جدا. وهي كمان بعد ما استعملته شوفوا تثبتوا الحواجب بدون طول اليوم. فالرابط حيكون تحت بالوصف لكل الناس اللي حابة تشتري. فاليوم عندي تحديات الك كثير خطيرة يا ماما. Okay هلا انا حاعطيكي تحديات وانت حتعطيني تحديات. انت اذا سحبتي كلمة yes حتعملي التحدي، حتعمليه ما في مجال. اذا سحبتي كلمة no انا اللي رح اعمله. ايوه مشان هيك ما لازم نصعبهم، لازم علينا. بالضبط. طيب. لازم يكونوا كثير صعبين لانه باي لحظة بيكون انت رح تعمليها. فهمتي علي؟ ايوه هي هي الفكرة. هلا انا رح اعطي التحدي لبيسان. خايفة خايفة يقلب السحر على الساحر، والله ما بعرف. يلا خلص اثبتي، دوختيني. طيب يلا مشان ما يخايلوا لبرا. Okay يعني انت شريرة. ماشي هاتي هيك. طلعت لي ال no، يعني ماما حتلبس فستان عروس. لا لا، انت كم مرة لبستي فستان عروس بحياتك؟ 20 مرة. اي مرة؟ مرة. هي حتكون الثانية. لا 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 لا. The first challenge. اجينا لاحلى فقرة بالفيديو. ماما حتلبس فستان العرس. ما رح البس. لا بلا، اصلا الجو حلو وهيك بتستمتعي وانت لابسة الفستان. يلا هلا حنفوت على المحل، ماما تجرب الفستان ونشوف كيف حيطلع عليها. Okay وصلت. تعي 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 ليك. خلص بلاكم. بدك تصفص؟ ماما خلص ما بيصير، تحدي تحدي. الله، في فساتين بكل الستايلات وكل الانواع والاشكال. انا ولا مرة شفت امي فستان العرس، بس اليوم، ولما تجوزت انا ما كنت خلقانة اساسا. Okay ماما عندنا هذا الفستان، شو رايك فيه؟ بالله عليك مو حلو؟ شوفي ما احلاه، بجنن، بيطلع عليكي بجنن، بسطي. A few moments later. اوه ترى ماما. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد. زلطوطة زلطوطة زلطوطي بقى. لا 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 لا. لا مش انت، مش انت بقى. حبيتي؟ Wow wow wow، كثير حلو. هلا بدنا نزفي برا. لا مستحيل، ما رح اطلع برا. لا شوفي شوفي العالم هنيك. بيسان خلصي. شو يلا تحدي. لسه في 20000 تحدي. خلصي. بس في 10 دقايق لازم تضلي هون. لا بشرفك بردت اصلا. لا ما بصير. بيسان بطل. مبروك مبروك. غلط يا انشراح، مين ده؟ هذا شاب عم يزوغ؟ اجوا العالم. يلا راح يجون زفوت. هاي ميتة ضحك. احلى تحدي بالحياة. إيه هلا خلصنا. الله يوفقك يا جماعة، شمستني يا جماعة، شمستني. بنت يوتيوبر. يلا خلصنا يا جماعة، خلصنا. Second challenge. التحدي انه ماما حتنزلي على الشوارع، okay؟ ايه ايه، وبده يكون معك ورد، بدك تقنعي العالم تشتريهم، كيف شلون؟ يعني بائعة الورود. حبيع ورد. لا طلع لها لا، يعني انت حتبيع الورد. يعني انا حبيع الورد. هلا حنا وقت نوزع الورد لازم نكسب فيهم فلوس، لا نبيعهم، نبيعهم sorry ما نوزع، لازم نأمن مستقبلنا. في عندي ورد، ببيع ورد، بدك تشتري؟ لا مشان البنت معك. وحدة وحدة بس. سعره 150. Why are we still here? Just شكرا. 200 200 شكرا، مع السلامة. wow 200. في وردة؟ عن جد؟ عرفينك وردة حقها 150. ايه إذا بتشتري وردة ايه إذا بتشتري وحدة بتتصور. والله خوش business. اوه 20 يورو. يا جماعة هذول بيطلعوا 100 ليرة. رجعت لهم 20، هاي هدية مني إلك بما إنه يعني من متابعيني والله. يسعد دينك. هدايتك وردة. guys في بنوتة حلوة كثير هون شفتها؟ أعطيها؟ لا هي هدية مني إلك. لا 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 هي هدية مني إلك. guys معي وردتين، شوفوا هدول مستحيل ينباعوا، شكلي حوزعهم توزيع. والله انصب علينا بدل ما نربح، فكرنا الشغلة مربحة طلعت ما مربحة. Merhaba. Merhaba. Teşekkür. من شانه بلاش هدية هدية. مع السلامة. خلصتي. الوردات. ربحنا 200 ليرة. The third challenge. ان شاء الله انت تعملي، ان شاء الله انت تعملي اقوى تحدي هاي السنة 2023 لأم البيس. الله اكبر، بس ممكن تطلع لي لا وانت تعمليها على فكرة. تحدي كثير قوي عن جد. شو؟ ايوه لازم تغني بنص القطار. بس المترو. ايوه توقفي وتغني. وحزين شو تغني؟ انت السند سميتك. حبيبي بتجنن الغنية يا حبايبي، بتجنن. شوفوها كلياتكم. okay بتجنن، بس ليش لحتى اغنيها بالمترو يعني؟ لا بتغنيها بصوت عالي، اذا ما سمع كل المترو ما برضى. هي حتغني حتغني. okay يا جماعة، هلا انا بالترام بالمترو وراح اغني مثل ما طلبت مني ماما، الله يسامحك. يلا غني، يلا يلا. واحد. ترام واقف يمي والسند سميتك، تفداك روحي ودمي. يا حبيبي. ترام واقف يمي والسند سميتك، تفداك روحي ودمي. تسلم لي حني. The third challenge. بما انه كثير تعبت وجعت بدي اكل طبخه وانت تطبخي لي اياها. انسي، نحن قاعدين بفندق، لا في غاز، ما في لا طنجرة. لا انت ولا ولا ولا. خليني اكمل، خليني اكمل. غيري غيري. خليني اكمل. ما رح اطبخ. خليني اكمل. حتفوتي على مطعم قولي بنتي ما بتاكل من ايد اي حدا، بدي انا اطبخ لها، وتطبخي بنص المطعم. رح غمض عيوني. على اساس يعني انت عم تشوفي اذا فتحت ولا لا. yes حتطبخي. مرحبا، معنا هون الشيف يا جماعة. شيف. بتساعد ماما. بدك تساعد ماما؟ بدي ماما تطبخ لي اليوم، شو رأيك؟ لا انت انت لا ما تساعدها، خلص لا تساعدها. خلص هلا بدها طبخة من اكلي ونحن بالفندق ما حاحسن نطبخ لها، شو بدنا نعمل؟ طيب يلا. غريب كيف وافق. okay يلا تفضل. مشان اكتبي اكل بلا ما نطبخ. لا بدك تطبخي. مليان اكل. لا لا. حكم القوي على الضعيف. هلا ما فيني، رح اطبخ لكم فريكه. ماما فريكه؟ فريكه. لا فريكه. موقع فريكه؟ سريعة سريعة الفريكه، سريعة يا جماعة، والله سريعة الفريكه. طب يلا حرام حرام ان شاء الله. السرعة يعني. التحدي يلا. ملوخية ما رح اعرف اطبخها. المهم تتعذب. okay نحن حنستناكي هنيك، bye مع السلامة. ما رح اطبخ شيف، ساعدني الله يرضى عليك. ما رح اطبخ لك يا بيسان. اخر شيء بقول انا طبخت شيف، الله يرضى عليك. خلص okay. 346 minutes later. وهي اجت الفريكه. عاشت ايدي. تاخرتي ليش تاخرتي؟ طبخت. كنت جوعانة بسرعة يعني. صراحة صراحة الشيف راح نشتكي على المدير. ساعدني. رجاء تاخر الموظفة عندك يعني رجاء. وعملت لكم ملوخية كمان، ما هان عليه، شافكم بدكم ملوخية عملكم. الله يسلمك. بعرفك بتحبي السلوى. صح صح. خلينا ندوق. ها بشري. وجهي ما يطمن. بشري. wow. هجوم هجوم هجوم. رشيتها رشيتها. wow والله والله العظيم مو انت طبختيها شكلك. ها؟ هي طبختها علي؟ ايش قد تدفعين؟ صراحة صراحة ساعدني فيها الشيف. لا ما طبختيها انت؟ شوي. عملتوا ملوخية لأنه حسكم بدكم عم بقول ملوخية. كثير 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 طيبة. مو طبخات امي عم بمزح. لا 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 والله طبختها والله طبختها. الشيف يسلموا ايديك. يسلموا ايديك. شكرا كثير. مع انك غششتها بس. okay guys، لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، اللي عجبه الفيديو يحط like، يشترك بالقناة، يفعل الجرس. اليوم كان يوم حافل صراحة. تعبنا. ماما كانت قد كل التحديات، انا كنت قد كل التحديات، واذا عندكم افكار جديدة حابين اني انا اعملها تحت على ال comment اكتبوا لي كل افكاركم وانا بحاول اعملها. bye. بس بحبكم، قربنا على 10 مليون، اشتركوا بالقناة، bye.